أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. الله. فلينظر الإنسان مما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى، ما شاء الله. الله الله الله. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب إذ كل نفس لما عليها حافظ. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. افتح عليك، ما شاء الله. बहुत खूब. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب إذ كل نفس لما عليها حافظ. الله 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 الله. ما شاء الله. خوب. اللهم زد فزد. ما شاء الله. فلينظر الإنسان مما خلق. الله. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. الله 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 الله. ما شاء الله. الله. فلينظر الإنسان مما خلق.
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. الله الله خوب ما شاء الله ما شاء الله. إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. الله الله. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله حجاج هنداوي. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ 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 وربك الأكرم الذي علم
بالقلم علم بالقلم علم بالقلم علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله